وقوله والصلاة نور أي لصاحبها، نور في حياته ونور في قبره ونور في حشره يوم لقاء ربه. ذكرت الصلاة عند النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة يوم القيامة. ويوم القيامة يكون فيه قسم للأنوار، تقسم الأنوار بين العباد على حسب الأعمال، فمنهم من يعطى نوره مثل الجبل، ومنهم من يعطى كما جاء في الحديث نوره على قدر إبهامه، يضيء مرة ويطفأ أخرى. وهذا التفاوت في قسم الأنوار بينهم هو بحسب حظهم من الطاعات والعبادات التي أعظمها الصلاة. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.